نهار اللي حطيت لكم هذاك صاليدنا ماما، نهار اللي حطيت لكم هذاك السؤال في الانستغرام، قلت لكم البنات est-ce que الحب الحقيقي ي existe ولا ما ي existe يش. جات وحده تعاود عليا في قصه، قالت لي كارولين والله العلي العظيم، هي خدامه في الجزائر، je pense خدامه في اداره. قالت لي كارولين دخل معنا واحد يخدم في اداره، خدامه في ادارة مليحه، جاب لي ربي ماشي ادارة بلديه ولا، المهم السيدة يعني شوية واصله. قعدت تحكي معايا، قالت لي كارولين اول نهار دخل خدم معانا قال لي غير انتيا ولا مكاش. قالت لي ما كنت معاه sérieux، قالت لي درت اي حاجة باش نبعدها عليا، قالت لي وليت نتغيب على الخدمة باش ما نروحش وباش ما نلقاش وجهها. قالت لي جربت نبدل خدمتي، وقالت لي خدمتي كاينه في الجزائر وكاينه في تمنراست، زوج تاع les postes متواجدين. ما خبرتنيش خدمتها شهيه. قالت لي كاينين زوج تاع les postes، يعني يا تخدم في الصحراء يا تخدم في Alger. قالت لي انا ما نقدرش نروح للصحراء، انا بنت Alger. قالت لي على جالها كنت باغية نبدل خدمتي، كنت باغية نحبس، بصح شاريها شاريها من نهار. وقالت لي وتزوجت معاه وجايبه مع زوج ولاد، وقالت لي لحد الان يموت عليا ويبغيني. شوفي واحد كي يكون عينه فيك من نهار الاول، عينه فيك من الاخر، ما يشوفك كيفاش تلبسي، ما يشوفك كيفاش تهضري، ما يطلع فيك حتى حاجة سلبية، يشوفك انسانه مكملة متكاملة اللي راه باغيها في حياته، يا انت يا مكاش.